لما ابوكي كان كويس كده معاكي، ايه اللي خلاكي تسيبيه وتتجوزي خميس؟ السبب اللي خلاك انت كمان تتجوزيه. انا قلت بدل ما اشتغل عند حد غريب جوزي اولى. ساعتها ما كانش جوزك، ده كان جوز انا. كنت فاكره هيكون لي انا لوحدي. دخلتي لقيتيلك فيه شريك. ان جيت للحق اتحصرت، وانا كنت هطاء. لكن ليلتها مسكت نفسي بعد ما لقيتك قاعده حاطه ايدك على خدك ودمعتك ماليه عينيكي. كنت ببكي حظي وحظك. حنينه يا اختي وقلبك عليا من يومك. ما هو الهم طايلني وطايلك يا اختي اللي يشوفنا يقول اخوات منتظرين عدالهم، مش درتين مسود عيشتهم راجلهم. حقه اللي بنصبح فيه بنبات فيه. طب قومي انت بقى يا اختي نامي. يا اختي مش اما اخلص الصدر ده انت ظهرك اتقطم، انتبهي لصحتك. ان جيتي للحق انا قاعده قدام المكنه غصب عني. ايه عليكي حكم خميس. ده انت على وش ولاده، اللي زيك عايز الخدمه والرعايه وانا رقبتي سداده. يا اختي الشغل تقل علينا قوي وهو مش سائل فينا. ده راجل ما عندوش رحمه ولا انسانيه، عايزنا طول النهار مربوطين على المكنه دي، بقت عيشه تاثر العمر. مساء الخير. مساء النور. مالكم ايه الحكايه؟ حكايه كل يوم، بس النهارده باين عليكم كده مخسعين وكسلانين. التعب حل علينا وكمان المكن بنريحه. يعني عملتوا باكلكم النهارده؟ لو كنا باصين للقمتنا هنقعد قدام المكن ساكتين. ايه معنى كلامك يا فواكه؟ بقينا المغرب وقبل ما تهل يا سي خميس بنفكر نقوم نتغدى. طب وايه اللي منعكم؟ شغلك المتلتل. اعمل ايه؟ السوق فاتح بقه على الاخر. دي مواهب اللي بطنها على الاخر، ارحمها اليومين دول. يعني هتقدري تقومي بالشغل لوحدك؟ وان قلت لك ما اقدرش. غلاوتك عندي برضه هتفضل زي ما هي. يبقى تشتغل فواكه على قد طاقتها. والمكنه التانية مين اللي هيشغلها؟ لما تولد مواهب وتقوم بالسلامه. ناقص كمان تقولي لي لما تفطم المولود. ان كانت ولادتي هتضايقك سيبني اروح اولد في بيت ابويا. انت مش هتتنقلي من هنا يا مواهب وهتولدي في بيتي، وفواكه هتشتغل على مكانتها. دي تبقى اشغال شقه يا خميس. ما تقلقيش هريحكم على الاخر، هقسم الشغل عليكم بالعدل. هو حد يكره الاسم بالحلال؟ ده انا مخطط لكل حاجه وعامل حسابي لقدام. خش يا انصاف، واقفه على الباب كده ليه؟ اتفضلي يا عروسه. العواف. الله يعافي بدنك يا حبيبتي. على مالك شويه يا فواكه. لا والله استعجلت ونولت يا خميس. انصاف مش غريبه، ده ابوها حبيبي من زمان، ولما طلبتها منه ما تاخرش عني. بس لف الحبل على رقبتي كويس قوي، انما كله يهون عشان عيونك يا انصاف. ابويا ما ضربكش على ايدك يا خميس، لكن ضربنا على جيبي. الغالي تمنه فيه يا عريس. ده اللي انا عامل حسابه، بكره انصاف هتشتغل وتعوضنا كل اللي دفعته فيها. الله يرحمك يابا. الله جريه يا فواكه، هتغيري من دلوقتي؟ دي القديمة تحلى حتى لو كانت الوحلة طايلانا كلنا يا اختي. الكلام ده معناه ايه يا خميس؟ معناه ان فواكه عايزه تهزر معاك ليله دخلتك، وبكره تاخدي عليها هي ومواهب. امال مواهب راحت فين؟ عقبالك يا عروسة، مواهب راقدة في اوضتها، اصلها ولدت امبارح. وانا بقى ما يخلصنيش فواكه تتعب لوحدها في الشغل. عداك العيب يا خميس، موجب وحقاني. وده اللي خلاني كتبت الليله على انصاف، ومن بكره تنزل تشتغل على مكنه مواهب. طب وبعد مواهب ما تقوم بالسلامة؟ تبقى خير وبركه، نشغل المكنه التالتة ويبقى مفيش حد احسن من حد. وانا لازم اعدل بينكم، والا ما كنتش اتجوزت انصاف. بس انا عروسة يا خميس، وست العرايس كمان. يبقى لازم افرح بنفسي شوية واعيش لي يومين عسل. افرحي افرحي زي ما انت عايزه، هو حد يكره الفرح؟ اذا كان على كده اجل اللي في دماغك ده قد اسبوعين حتى، واتحرم من شغل ايديك الحلوين بقى؟ ده معقول يا انصاف؟ ما هو كمان مش معقول تجيبني من الدار للنار يا خميس. ده من بختك يا بت، هو الشغل ده ليه انا لوحدي؟ اهو كله ليكي. ما هو مشاركني فيه 2 غيري يا خميس. تقدري تقومي بالشغل لوحدك؟ لا ده شغل 3. يبقى انا ماشي صح واتجوزتك عشان اعدل بينكم. خلاص يا انصاف مفيش فايدة، سلمي امرك لله ومبروك عليكي خميس.
فين اللي اتفقنا عليه؟ في اللفتين دول. طب افتح وسلمني. يا خسارة يا بدوي. الله، في ايه يا خميس؟ دي بضاعة، ما تسلمش كده سكيتي. خلاص، زعق وهلل ولم علينا الناس. انت بتقول فيها بكرة الناس تتلم عليك لما تحطها في الباترينا. طب بس فك الرابطة وفرق.